الحمد لله الحمد لله الذي خلق الإنسان وأنطق له اللسان وعلمه البيان وعين على الصيام من شهور سنة شهر رمضان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثبتوا قلوبكم بالطاعة والصلاة على محمد المصطفى صاحب الشفاعة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قال وقام وعلى عباد الله الصالحين وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين وعلى آل طاعتك جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين وعلى آل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء والأموات إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين